السلام عليكم. دونك في هذا الفيديو غادي نشوفو لي ستركتور كونديسيونيل اللي هما سي سينون اي سولون. دونك ليكزيكسيون دان بلوك d'instruction اللي كنبغي exécuter un bloc d'instruction parfois elle peut être conditionnée par la vérification d'une condition. يعني إلا كانت الكونديسيون محققة غادي exécuter un bloc d'instruction sinon ما نديرش l'exécution تاعها. Une condition c'est une expression logique. La condition, c'est une expression logique qui peut prendre que deux valeurs. Il peut être vrai ou être faux. Avant de voir comment écrire une condition, il faut connaître les symboles de comparaison. Déjà, on a le test d'égalité. Affectation, c'est un test d'égalité. Donc, je vais le langage C. Donc, A égale à B. Et la section هذه إذا كانت القيمة تاع A مثال 5 والقيمة تاع البي 6 غتعطينا هاد السيكسيون فغي. إذا كانت القيمة تاع أو القيمة تاع البي 5 غتافيشي لنا فغي، سينو غتافيشي لنا غتعطينا القيمة تاع فو. إذا كانت الأ سوبيريور على البي القيمة تاع لا كونديسيون هادي غتكون فغي، سينو يعني إذا كانت الأ صغيرة أو تساوي البي القيمة تاع هاد ليكسبرسيون غتكون فوس. انسي دو سويت بور لي زوطر. صحيح هادي لو سيمبول دو دينيغاليتي يعني أ لا تساوي البي أ ديفيرون دو بي. نبداو بلا بروميير ستركتور كونديسيونيل اللي هي لا ستركتور سامبل. كيفاش نكتب؟ هو الغوريتمي كنكتبوها سي اونتر دو بارونتيز لا كونديسيون تاعنا الوغ ندير ليكزيكسيون تاع هاد البلوك دانستركسيون. في لافان تاع الانستركسيون تاعنا تاع لا ستركتور سامبل نديروه نكتبو فيها سي. دونك سي لا كونديسيون تاعي اي فيريفي يعني سي الي فغي on exécute هاد les instructions يكونوا داخل. Sinon, si la condition n'est pas vérifiée, alors on passe à la suite de l'algorithme. نروحو نكملو l'algorithme تاعنا. مثال écrire un algorithme qui affiche la valeur absolue d'un nombre entier A. عندي عدد صحيح اللي هو A باغي نافيشي القيمة المطلقة تاعه. يعني إلا كان هو موجب القيمة المطلقة تاعه راه موجبة، إلا كان سالب القيمة تاعه راه موجبة. كيفاش نكتبو هاد الالغوريثم؟ شوف معايا هنايا. غنديكلاري فاريابل A تيب تاعها اونتي، ندخل البروغرام تاعنا ندير ليغ A. Si A est inférieur à 0 alors A reçoit القيمة تاع A القديمة فوا موان 1. يعني إلا كانت القيمة تاع A اللي عطاها لنا اليوتيليزاتور راها سالبة نضربها في ناقص 1 ونعاود نحطها غير في A. فانسي نروح نافيشي لا فالور ابسولي. كيفاش نكتبوها هادي في اللونغاج سي؟ نكتبوها كيما هكا. نديكلاري فاريابل نسميها A ندير سكان اف pourcentage دي القيمة تاع الأ فيرغول لادريس تاع أ أو ماجيسكيل. بيان سور كاين ديفيرونس أونتر لي الماجيسكيل و المينيسكيل في لا بروغراماسيون. هادشي غنديرو. قلنا سي أون أونغلي تكتب إف أونتر دو بارونتيز لا كونديسيون تاعنا اللي هي إلا كانت الأ تاعنا انفيريور على زيرو. اش غادي نديرو؟ غادي نحل الأكولاد ندير اونطخي باش نبلع لاكولاد تاعي. معندناش الالوغ والفانسي. الالوغ هي البيجن هنا، هي البداية تاع لو بلوك دانستركسيون، والاكولاد فيرمونت هي النهاية تاع لو بلوك دانستركسيون في اللونغاج سي. الداخل غادي نكتب لي زانستركسيون تاعي بين هاد لي زاكولاد. واش غادي ندير؟ إلا كانت الأ انفيريور على زيرو الوغ أ غوسوا أ فوا موان زيرو بوان فيرغول. فوالا. دونك إي فوا نكملو مع لا كونديسيون غادي نافيشو الريزلتا تاعنا. برينت اف لا فالور absolue de A et pourcentage D. نافيشو القيمة تاع القيمة الجديدة تاع A تاعنا. نديرو الاكزيكسيون تاع البروغرام. غادي يستنى يعطيها قيمة، نعطيها هنا موان 5 غادي يافيشي لنا لا فالور absolue de A إيكال صفر. نعاود نعطيه هاد الاكزيكسيون من جديد نعطيه 5 يافيشي لنا 5. سي بون. دونك هنا اش صرا؟ إلا كانت القيمة تاع أ صغيرة على الصفر غادي إكزيكوتي هاد الانستركسيون. إذا كانت القيمة تاع أ أكبر أو تساوي صفر ماراكش غادي دير ليكزيكسيون تاعها.
باش نفهمو هنايا نزيدو هنا انستركسيون اخرى باش نعرفو بلي اكزيكوتي ولا لا. اش غادي نديرو print f غادي نافيشو تاني هنايا print f a اي نيجاتيف نيجاتيف نديرو اونتي سلاش ان باش نقصو ستار. هاد الانستركسيون نقرو عليها اللي زدتها اونتي سلاش ان باش نقصو ستار. المرة نتعلمو حاجة في print f. فوالا لو كان نعطيها انايا الاولى 5 ندير اونتخي شاف شاري لا فالور دو ابسولو دو ا اي 5. لو كان نعطيه موان 5 موان 6 اش غادي دير غادي اكزيكوتي هاد لي دوز انستركسيون. اكزيكوتي الاولى هادي تسمى غادي افيشي لنا هادي بعد اذا قلنا موان 6 في موان زائد غادي 6 غادي افيشي لنا 6. دونك غادي افيشي لنا نورمالمون افيشي لنا ا اي نيجاتيف غادي افيشي لنا لا فالور ابسولو دو ا اي هادي هي. فوالا نسينا باش موان 6 فوالا اونتخي ا اي نيجاتيف لا فالور ابسولو دو ا اي 6. صافي فهمناها. يعني الا كانت لا كونديسيون تاعنا فغي غادي اكزيكوتي هاد ديزانستركسيون ويكمل لا سويت يروح لا سويت تاع البروغرام. سينو غادي ينقص كاع هاد الكونسوم ديزانستركسيون ويروح لا سويت تاع البروغرام تاعنا. نعاودو نرجعو للكور تاعنا. حكينا على لا ستركتور هادي تاع السي سميناها لا ستركتور سامبل. دروك غادي نشوفو لا ستركتور كومبليت. لا ستركتور كومبليت كيفاش تكتب سي entre deux parenthèses condition تاعنا alors j'exécute le bloc d'instruction اللي هو instruction 1 sinon شنو معناها الا كانت لا كونديسيون تاعنا false donc exécuter le deuxième bloc d'instruction. تسمى عندنا حالتين يا اما غادي نكزيكوتي le bloc d'instruction 1 ولا نكزيكوتي le deuxième bloc d'instruction ونكمل لا سويت تاع البروغرام تاعنا. ما نقدرش نزابيهم في زوج ما نقدرش نقز عليهم في زوج ونفوت لا سويت تاع البروغرام. تسمى عندنا واحدة فيهم غادي تكزيكوتا ما يقدرش تكزيكوتا مع بعض وما يقدرش ما تكزيكوتاوش كاع في اليد. واحدة فيهم غادي تكزيكوتا على خاطر لا كونديسيون تاعنا غتكون يا اما فغي يا اما فو. مكاش حل وسط. مثال écrire l'algorithme qui affiche le maximum entre deux nombres entiers a et b. اش غادي ندير هنايا غادي نحتاج دو فاريابل a et b باش نحط فيهم لي دون تاعي ونحتاج فاريابل اخرى اسمها الماكس تيب تاعهم كاع اونتي. غندير ليكتور تاع a et b نتيجة تعطينا قيمة تاع a و b. دونك سي a est supérieur ou égal à b alors الماكس غتوصل القيمة تاع a. اش غدير قلنا اذا كانت القيمة تاع a supérieur للقيمة تاع b alors نرفد القيمة تاع a نحطها في الماكس سينو نرفد القيمة تاع b نحطها في الماكس وحدة فيهم غادي تكزيكوتا على اون فوا نخرج من لا بوكل من لا كونديسيون تاعي غادي نافيشي لو ميساج هذا écrire le maximum اي ماكس. هنايا في لونغاج سي كي نكتبوها قلنا عندنا دو فاريابل ا و بي نديرو سكان اف بورسونتاج دي قيمة تاع الادرس تاع الأ والأدرس تاع البي. باش قلنا إلا كانت الأ البروغرام تاعنا سوبيريور باش نتبع البروغرام تاعنا برك سوبيريور فوالا سوبيريور على و إيكال الفالور تاع البي. واش غادي ندير ماكس ريسوا بي. مور هادي اش غادي ندير else سينو اللي هي else ماكس ريسوا القيمة تاع بي. هنا لازم ديكلاري ماكس. حاجة أخرى مهمة تلاحظوها هنايا بالك كنشوفو بلي في الانستركسيون الأولى درنا لي زاكولاد في الالس مدرناش لي زاكولاد هما نديرو لي زاكولاد. لو كان نديرو لي زاكولاد سا سا كوريكت. هنا على مدرناش لي زاكولاد بويسك عندنا انستركسيون وحدة تابعة للسينو يعني ولا انستركسيون وحدة تكون تابعة للإف ماشي شرط علينا نديرو لي زاكولاد ميهمناش. يعني كون نبلعهم البروغرام تاعنا غادي يكون كوريكت. البروغرام تاعنا غادي يكون كوريكت كيما هكا صحيح. يعني كي غنكون عندي انستركسيون وحده نقدر ما نديرش لي زاكولاد. كي يكون عندي بلوك دانستركسيون تابع للإف لازم نديرهم اونتر دو زاكولاد.
دوك نفهمكم هادي علاش. نديرو ليكزيكسيون تاع هذا، هنايا قلنا ماكس، نكتبو هنايا ماكس إيكالا بورسونتاج. فوالا نديرو ليكزيكسيون تاع البروغرام تاعنا هذا، نعطيه قيمة 9. أنا غادي نعطيه بايكون صغير على البي باش نروحو نإكزيكوتي الزاوجة. فوالا ها فشلنا 15. نعاودو نعطو هنايا 20 كونطخي موان 6 زاوجة. فوالا فشلنا الماكسيموم. دونك إذا كانت القيمة تاع أ كبيرة على البي نبدو قيمة تاع أ نحطوها في البي، سينو نبدو قيمة تاع البي نحطوها في الماكس، سينو نبدو قيمة تاع البي نحطوها في الماكس. ونعرفو الماكس تاعنا. صحيح شوف معايا هنايا، هنا نكون نكتب كيما هاكا ماكس هو سوا أ. شي يصرا هنايا، هنا شا غادي يدير لنا اسكو غادي اكزيكوتي هادي لي دو انستركسيون دخلنا في الاس ولا لا. هنا لا، بيسك ما عندناش شي زاكولات غادي يعتبر بلي هادي الماكس راها جايه مور الفانسي، يعني راها ماهيش تابعه الاس، راها جايه مور لا سويت تاع البروغرام تاعنا. تسمى هنا توجور غادي افشلنا قيمه تاع الا. ها هو نديرو ليكزيكسيون تاعه، يعني ماشي كي نحطها هنايا معناها تابعه لها. في لا بروغراماسيون نقدر البروغرام تاعي كاع نديره في اون سال لين، نقد كاع نكتبه في سطر واحد ويتمشى البروغرام تاعي. خاص حنايا نسيبارو بين لي انستركسيون بالبوان فيرغول ولا بلي زاكولات، بين لي بلوك دانستركسيون بلي زاكولات. صحيح شنو كيندير ليكزيكسيون تاع هذا. لو كان نعطيه هنايا موان 5 10 موان 5 اونطخي 10، اش غادي افشيلي؟ غادي افشيلي توجور موان 5. لو كان نعطيه 10 موان 5 غادي افشيلي 10. ها هو 10 اونطخي 5 ولا 3، ها هو غادي افشيلي توجور 10. علاش؟ غادي افشيلي القيمة تاع الأول اللي غادي نعطيه له مهما كانت القيمة تاع الثاني، يعني حسابات تاع هادو كاع اللي غادي يحسبهم ما عندهم حتى معنى. علاش؟ بيسك راه يجي مور لا كونديسيون تاعي اش يدير الماكس يحط فيها قيمة تاع ا ويافيشي لنا الماكس. كلا يكون هنايا كلا يافيشي لنا قيمة تاع ا بلا حسابات. صحيح نعاودو نسيبو البروغرام تاعنا. ها هو البروغرام تاعنا، نديرو ليكزيكسيون. نعطيه هنايا 5 اونطخي 6 اونطخي غادي يافيشي لنا ماكسيموم اي 6. هذه اللي شفناها لحد الان لا ستركتور كومبليت. عندنا لا ستركتور تروازيام ستركتور اللي هي لا ستركتور امبريكي. لا ستركتور امبريكي هي كيما لا ستركتور سامبل بصح فيها بليزيور كونديسيون. دونك بليزيور كونديسيون بيف تيتر امبريكي. il s'agit d'un choix multiple، يعني سي كونديسيون الاولى الوغ اكزيكوتي l'instruction بلوك دانستركسيون الاول، سينو سي كونديسيون الزاوجه الدخول لداخل، يعني سينو الا كانت لا كونديسيون الاولى فوق نروحو نشوفو لا كونديسيون الزاوجه، سينو نشوفو لا كونديسيون الثالثه ايتترا. Voilà l'exemple. Donc, donner un nombre anagole qui fait la comparaison entre deux nombres positifs, un 1 et un 2. Un 1 et un 2 هذي شغادي يكونوا يا إما ان 1 كبير على ان 2 ولا ان 1 صغير على ان 2 ولا ان 1 إيكالا ان 2. ها هما لي دو فاريابل تاعنا، نديرو ليكتور تاعهم من بعد غنديرو si ان 1 est égal à ان 2 alors écrire ان 1 égal à ان 2. sinon شا معناها؟ معناها ماهمش متساويين. كيفاش متساويين؟ يا إما راه أكبر ولا أصغر. Donc sinon si n1 supérieur à n2 alors écrire n1 supérieur à n2 sinon écrire n1 inférieur à n2. هنا علاش ما درناش كونديسيون واحدة أخرى؟ غتشوف معايا هنا الأولى كانت n1 إيكال à n2 في السي درنا ليكزيكسيون الأولى. سينون معناها مراهمش متساويين. دخلنا لداخل فيريفينا لا اسكو راهم n1 supérieur على n2. سينون شا معناها؟ معناها ماهمش n1 مراهش supérieur على n2 و ميم طون الان 1 مراهش يساوي الان 2. بقات لنا لا كونديسيون التالية كنا غادي نزيدوها بيسك هي الاحتمال التالي اللي بقى لنا خليناه وحده. نروحو للونغاج سي نعاودو نكتبوها. بقى لنا ان 1 اي ان 2 ان 1 اي ان 2 نديرو ليكزيكسيون تاعهم ان 1 فوالا ان 2. بعد شا قلنا هنايا if ان 1 ليغاليتي في اللونغاج سي تكتب كيما هكا ان 1 إيكالا
1, 2. Donc, if n1 égale à 1, 2, alors printf n1 égale à 1, 2. Point virgule, else, sinon, شوفوا بلي كي درت سينو دخلت لداخل بحال لي زاكورا تاعي. بعد سي n1 supérieur ل 1 2. alors شنو غادي ندير؟ printf n1 supérieur على 1 2. point virgule, else, sinon, printf n1 est inférieur à 1 2. هنا كما نشوفوا البروغرام تاعنا غادي يافيشي لنا ميساج واحد، يا اما غادي يافيشي لنا تاع الاف الاولى، سينو يدخل للبلوك الزاوج. في البلوك الزاوج يا اما غادي يافيشي لنا الاول تاع البلوك الزاوج، سينو غادي يافيشي لنا الزاوج تاع البلوك الزاوج. نديرو ليكزيكسيون، نعطوه 5 اونطري 5، فوالا افيشي لنا ليكاليتي. نعاودو نعطوه 5 6 يافيشي لنا ان 1 inférieur à 1 2، و troisième غادي نعطوه 5 1 غادي يافيشي لنا ان 1 اللي سوبيريور على 1 2. جيسبر راكم فهمتو هذا، نحبسو هنايا، المرة الجاية نديرو شوا ملتيبل.